إذا كنت تقصد المصالحة بأن هي شباب مصر، فأنا ما افتكرش إن في خصومة مع شباب مصر خالص. يمكن يكون في خصومة مع حد تاني، ودي ما حدش يقدر يتكلم فيها لأن دي مرتبطة برضا المصريين عنها. لكن الشباب، شباب مصر، مدعو إن هو يشارك ومدعو إن هو يتقدم كمان، ما فيش حاجة تمنعه بصراحة. وأنا في اسمح لي، عايز أقول إيه، عايزين نتوقف ونقول يا ترى في دولة عددها 90 مليون زي مصر، هل ممكن في ظل الظروف الصعبة اللي احنا بنمر بيها بقالنا 4 سنين، وكمان حالة الاستهداف من جانب العناصر المتطرفة والإرهابية والتكفيرية، هل ممكن يبقى مفيش تجاوزات؟ أنا بقول كده عشان يعني عايز أقرر واقع، لأن أنا عايز أكون صادق مع نفسي ومعاهم. فعلا في مصر في شكل من أشكال التدخل في حريات الناس والمساس بحرياتهم حقيقة. يا ترى حق التظاهر مكفول ولا مش مكفول؟ حد تقدم بمظاهرة خلال الشهور اللي فاتت ورفض طلبه؟ يعني هو الموضوع خد شكل مش حقيقي، يعني خد شكل في قانون التظاهر مش حقيقي. النهارده يتقدم 1000 طلب للتظاهر ونشوف رد الفعل ايه.